ماشي؟ ماشي. عايز حاجة؟ لا. طب انت بتزعلي ليه يا جابر بيه؟ ابوسة؟ بالراحة يا جابر بيه. اه جابر بيه. ازيك يا مؤمن؟ عاملين ايه؟ ازيك يا جابر بيه؟ عامل ايه؟ بس انت صاحبنا الاول. ايوه انا صاحبك انت الاول يا جابر بيه. قول لي معاليك ايه اللي ناقصك يا فندم واجيبه لك حالا نبدا الاشاره. هات الشرطه للواد ده. يلوي اجيب له الشرطه؟ اه. لا انا عايز اجيب لك انت حاجات. اجيب لك ايه؟ غديت العيال ولا لسه يا جابر بيه؟ لسه ما غديتش العيال؟ اروح اجيب لك غدا دلوقتي. ايه تاني ناقصك يا جابر بيه؟ انا ناقصني حلويات. واجيب لك حاجه ساعه؟ اه. واجيب لك على حاجه ساعه. وعايز ايه تاني؟ وانت عايز ايه يا مؤمن؟ حاجه ساعه 2 لتر. ايه اللي عورك كده؟ ايه اللي عورك كده؟ انا انت اللي عورته؟ ماشي يا جابر. اوامر معاليك يا فندم اروح اجيب لك حالا الغدا. تعالى من هنا. اجيب من هنا؟ اه. وهو هنا في غدا بقى؟ في حلويات. انا هجيب لك غدا اكل تاكل. مش عايز تاكل؟ خلاص هروح اجيب لك حلويات. عايز من هنا حلويات؟ تعال اجيب لك حلويات من هنا. يلا. ها تاخدوا ايه؟ السلام عليكم. عامل ايه؟ اديهم اللي هم عاوزينه. يلا خدوا اللي انتوا عاوزينه. يلا وانت كمان يا نونات خدي اللي انت عاوزاه. يلا. اختار دي. انت هتشرب كل دي يا مؤمن؟ ده انت نونات تفصاد. ماشي. ماشي خدها يلا. حاسس اني سمعت صوتك قبل كده. حاسس ان سمعت صوتي قبل كده؟ بس انا بطلع في الراديو. دول حبيبي اهلا وسهلا. حبيبي اهلا بيك. اتشرفت بيك جدا. ايه يا نونات؟ ازيك؟ خد 2 كيلو. خدوا اللي انتوا عاوزينه. يلا خد وهاتوا للنونات دي كمان. عايز 3 كيلو. يا مؤمن خد كمان للنونات العسلات دي. يا نانا كده من اخويا الصغيره. خد اللي انت عايزه يا جابر بيه. جبت للنونات الصغيره؟ لا. هات لها كمان. هات واحد تاني. عايز شوكولاته. وعايز شوكولاته كمان؟ هجيب لك كل حاجه وهجي لك بقى. ها؟ دلوقتي. هو انا هجري يا جابر بيه؟ ماشي. عايز حاجه؟ لا. طب انت بتزعلي ليه يا جابر بيه؟ ابوسه؟ ابوسه. حبيبي يلا. عاوز حاجه؟ مع السلامه.